Bonjour, bonjour, comment allez-vous? Aujourd'hui, nous allons corriger la première exercice des séries numéro 2 du microéconomie. قبل كل شيء باش ان شاء الله باش نحاول نكتب القواعد اللي باش نستحقوهم الكليكا في الاكزرسيس هذايا في البارتي هذه، باش اول ما نسحقوا معناتها قاعده نمشي نشوفوها قدامنا. باهي هاي نبدو. أول حاجة في المارشي concurrentiel il faut toujours avoir la situation d'équilibre. شو معناها la situation d'équilibre? La situation d'équilibre معناتها lorsque la fonction de demande est égale à la fonction d'offre، معناتها على قد المنتج على قد المستهلك. داكور؟ باهي شنية هي الفونكسيون دوفر وشنية هي الفونكسيون d'équilibre؟ نتابعوا مع بعضنا. باهي أول حاجة la fonction d'offre. شنو هي القاعدة متاعتها؟ لا فونكسيون دوفر شنو هي القاعدة متاعتها؟ هي كي دي تي تيكال لا سوم فوا بيتيت كي دي او جي دي بي. داكوغ؟ لنا ان ولنا جي تيكال ان. داكوغ؟ شنو هي الفونكسيون تاويكا؟ les demandes fonction les demandes monde هي كي دي دي اي مثلا la somme de n de i est égale à 1 lorsque petite كي دي دي هذه فورة la somme fois q de b la somme de petite q de demande fois prix. donc b la situation d'équilibre تويك شنية المغزى نتاعها اللي هي وقت اللي قلنا الفونكسيون de demande est égale à la fonction d'offre. اش معناتها q de d moins q de o est égal à 0. هي la situation d'équilibre. La situation d'équilibre. d'accord؟ باهي تويكا كيف يقول لنا اعملوا لا ريبريزونطاسيون جرافيك. عندك ثلاثة حاجات لازمك ديما تعملهم ولازمك ديما تمشي بيهم. باهي ولا لا؟ اللي هما تري امبورطون معناها فهمتي في الريبريزونطاسيون جرافيك. في الريبريزونطاسيون جرافيك اول حاجة باش نبدو بالاف بريم باش نعملو لا ديريفي بريمير. كان هي باش تعطينا زوز حاجات. كان هي بوزيتيف معناتها لا فونكسيون اي كرواسونت. داكوغ؟ كان هي نيجاتيف معناتها لا فونكسيون اي ديكرواسونت. دوزيام ايتاب في الريبريزونطاسيون جرافيك اللي هي وقت اللي نعملو اف سيكوند. في الاف سيكوند باش تعطينا 3 بوسيبيليتي. البوسيبيليتي الاولى شنية؟ وقت اللي تعطينا الاف سيكوند تعطينا حاجه اتيغال صفر معناتها حنا رانا باش نرسمو دروات. باهي البوسيبيليتي الثانيه اللي هي وقت اللي تعطينا حاجه بوزيتيف اكبر من الصفر راهي معناتها باش تعطينا كورب كونفكس. داكوغ؟ وكان هي البوسيبيليتي الثالثه باش تعطينا حاجه اقل من الصفر معناتها باش تعطينا كورب كونكاف. يقول قايل اش معناتها كونفكس وش معناتها كونكاف وجوج من هذيا الكليكا. باهي كونفكس معناتها كورب باش تجي هكا كان لاحظتوها هي طالعه لفوق. باهي ولا لا؟ كيفاش باش نقمرها او كيفاش باش نعرفها يعني زعما كيف تطلع لي بوزيتيف كونفكس ولا كونكاف؟ ايوه ريتو الفازة اللي طالعه لفوق وعندنا في. شوف الفازة كونفكس طالعه لفوق وعندنا في معناتها كي تولي كونفكس معناتها راهي اف سيكوند راهي بوزيتيف طالعه لفوق. وكيفاش باش نعرف كيفاش باش نرسمها كيفاش باش نقمرها؟ في الكونفكس فما حاجه كيف من هكايا في الفي او انا معناتها باش نرسمها بريسك هكا باش تجي. داكوغ؟ في الكونكاف كيفاش؟ في الكونكاف
كونكاف وقت اللي اف سيكوند اصغر من صفر باش تعطينا كوربك معناتها حاجة نيجاتيف. ديزولي الستيلو قص لحظة برا باهي باش تعطينا حاجة هكا داكوغ. باهي ليتاب الثالثة في الريبريزونطاسيون جرافيك تو نتعرضوا لها ان شاء الله في الاكزرسيسات. باهي تويكا نبدو مع بعضنا ان شاء الله في الاكزرسيس نيميرو 1 في السيري نيميرو 2 في الميكرو ايكونومي. باهي في الاكزرسيس نتاعنا كان تابعوا معايا عطانا لي دوني قال لنا راهو الفونكسيون دي دوموند هي موان ا بي بليس بي والفونكسيون دوفر اللي هي ا بي بليس بي. قال لنا وقت اللي البي البري est égal à واحد معناتها الفونكسيون دي دوموند est égal à 6,8. وقت ال P est égal à 5 الفونكسيون دي دوموند est égal à 6. d'accord. باهي وزاد قال لنا وقت ال prix est égal à واحد راه الفونكسيون d'offre est égal à 5. وقت le prix est égal à 5 الفونكسيون d'offre est égal à 25. علاش عطانا لي دوني هذوما؟ باش نطلعوا لي زانكوني موان ا والبي وباش نطلعوا لي زانكوني في الفونكسيون دوفر الA والB. d'accord bien sûr d'après un système. به قبل كل شيء باش ننصحكم نصيحه لازمكم تنمروا تعملوا نيموروتي لي كيستيون. باهي خلينا نقرا الكيستيون. اش قالنا ديتيرميني لي اكسبرسيون نيميريك دو فونكسيون دو دوموند اي دوفر انديفيدويل. معناتها باش نطلعوا لي زانكوني الA والB في الفونكسيون دوفر وباش نطلعوا لي زانكوني الA والB في الفونكسيون دو دوموند. بيان سور كما قلنا باش نعملوا بار ان سيستيم. شنو قلنا وقت اللي باش نعوضوا يعني tout simplement باش نعوضوا 6,8 est égal à moins a fois 1 plus b. وقت اللي هي في الفونكسيون دو دوموند est égal à 6 moins a fois 5 plus b. استغفر الله ما قلت لكم est égal à b. donc نبدو هيا 6,8 est égal à moins a fois 1 plus b. d'accord. وقت اللي الفونكسيون دي دوموند est égal à 6 عندنا لو بري قداش تساوي moins a fois 5 plus b. باهي هذه première équation وهذه deuxième équation. باش نطرحوا la première équation من la deuxième équation. d'accord. 1 moins 2 est égal à 6,8 moins 6 قداش تعطينا 6,8 moins 6 باش تعطينا 0,8. باهي moins a moins 5 moins 5 قداش تساوي ولا تعرفوش كيفاش باش ما نزربكمش. دونك قلنا ليكواسيون الاولى هذه نكتبوها moins a plus b moins نحلو قوس moins 5a plus b. d'accord. b 0,8 est égal à moins a plus b moins 5a باش تولي plus 5a moins b باش تولي moins b. هذوما يتشطبوا زوز تك تك معناتها 0,8 est égal 5a moins a تعطينا 4a. معناتها a قداش تساوي 0,8 sur 4. كالكولاتريس نتاعي معاها دونك 0,8 sur 4 باش تعطينا معناتها a est égal à 0,2. لهني اني طلعت الA سي بون طلعت الA. دونك تويك باش نلوج على البي. باهي البي انتي تختار في الفونكسيون دو دوموند مثلا وقت الفونكسيون دو دوموند est égal à 6,8 موان باش نعوضوها بيان سور
شو اسمه باللي لقيناها 0 2 فوا 1 خاطر راني اخترت معناتها باش نخدم بالاولى بليس بي داكوغ. دونك البي قداش تساوي البي ديزولي دونك البي قداش تساوي البي هي تساوي 6,8 moins 0,2 d'accord قداش تساوي 6,8 moins 0,2 est égal à لحظة برك ما ننسوش اللي هو كون راهو لهني نيجاتيف ردوا بالكم لا تنسوا العلامة فهمتوا الفازة. دونك لهني وقت اللي هي 6,8 moins 0,2 fois a plus b دونك لهنا بلس باش تعطينا البي اتيكالا 7 على خاطر احنا وقت اللي باش نخدموا بالاولى اللي هي عطاها لنا كادوني باش نكتبها لكم هنا باش تفهموني شنو قاعده نحكي. الكيو دو دوموند اتيكالا moins a P plus 5 وحني وقت اللي طلعنا الأ اتيكال 0,2 معناتها موان زا موان 0,2 عوضنا هذه لهنا 0,2 عوضنا هذه 6,8 وقت اللي هي تساوي البري 1 بلس 5 طلعنا البي متاعنا لقيناها اتيكال 7 داكوغ. معناتها في لا فونكسيون دو دوموند بتاعنا باش نكتبوها لا فونكسيون دو دوموند فونكسيون des demandes Q I dt est égal moins 0 d prix معناتها plus 7 طلعنا البريمير étape متاع السؤال الاولاني في الاكزرسيس الاول. باهي كما تشوفوا لهنا عاودت معناتها كتبت لي دوني قلنا وقت البري اتيكال 1 الفونكسيون دوفر اتيكال 5 وقت البري اتيكال 5 الفونكسيون دوفر اتيكال 25 بيان سور نفس معناتها الفازه اللي باش نعملوها بار سيستيم باش نكتبوا كونه وقت البري اتيكال 5 الفونكسيون دوفر اتيكال 5 وباش نعوضوا في الاكسبرسيون هذه وباش نطلعوا لي زانكوني الا والبي وبعد تالي نكتبوا الفونكسيون دوفر. دونك وقت ال اتيكال 5 قلنا البري اتيكال 1 معناتها a بلس b وقت الفونكسيون دوفر اتيكال 25 معناتها 5a بلس b داكوغ. باهي باش نعملو كيف العادة الأولى إلا الثانية ولا الثانية إلا الأولى انتم ما تحبوا. دونك الثانية إلا الأولى ماذا بيا ديما باش ما تطلعوش معناتها لي فونكسيون نيجاتيف. دونك 25 إلا 5 20 5a moins a est égal à 4a وهذوما باش يتفسخوا مع بعضهم كالعادة. دونك a قداش تساوي لهنا زربت على خاطر نفس الفازة اللي عملناها بكري. دونك تعمل الأقواس وكل وتبدلوا العلامات. دونك a قداش تساوي 20 على 4 معناتها a قداش تساوي est égal à 5. دونك بعتلي باش نعوض a في لهنا باش نعوضو البي مثلا باش نختار انا باش نخدم مثلا بهذه باش نخدم هذه وقت البري اتيكال 1 الفونكسيون دوفر اتيكال 5 وباش نعوضها لهنا وهم ولوجنا احنا لهنا لقينا الأ اتيكال 5 دونك باش نعوض واحد باش نلوج على البي. باهي دونك 5 اتيكال 5 بلس بي. دونك البي قداش تساوي اتيكال 0 الب est égal à 0 donc الفونكسيون d'offre قداش تساوي fonction d'offre دي جي est égal à الأ طلعناها لقيناها 5 donc 5 p plus 0 donc 0 normalement يتكتبش donc fonction d'offre est égal à 5 p. باهي تويكا نمشو للسؤال الثاني. السؤال الثاني شنو قال لنا لا اله الا الله محمد رسول الله déterminer la fonction de demande et d'offre globale. Donc
fonction d'offre et de demande globale كيما هي la fonction d'offre et de demande globale هي la fonction عندنا القاعدة بتاعتنا بكري كتبناها la fonction d'offre globale هي Q d'offre est égal à la somme de N fois Q de O ou la fonction de demande globale est égale à Q de demande est égal à la somme fois Q de demande وحني bien sûr لوجنا على la fonction d'offre على la fonction de demande pardon et la fonction d'offre d'accord وكي نشوفوا l'exercice شنو قال لنا لهني معناتها ما قريتش اني الحقيقه على النص تاع l'exercice دونك قال لنا صدق بن سيد يا مرحوم السلامه اعطاك 100 ديموندور 100 ديموندور معناتها السم باش تخدم على 100 واحد واعطاك في الاوفر باش يخدم على 10 معناتها اوفرور داكور دونك كيفاش باش اول حاجه باش نكتبوا القاعده نتاعتنا على خاطر القاعده تاخذ عليها نص وقداش حسبتي تاخذي معناتها نص العدد نتاع الواحد داكور دونك نكتبوا القاعده نتاعتنا كيف العاده نكتبوها مع بعضنا باش ما ننسوهاش دونك الفونكسيون دو دوموند تيغال لا سوم وقت اللي ان تيغال 100 خاطر هو عطاها لنا تيغال 100 دوموند 100 ان تيغال 1 فوا قداش فوا موان 0,2 pi prix plus 7 donc هذه القاعدة بتاعتنا donc 100 fois moins 0,2 plus 7 شو نحسبها كلها مع بعضها بديش تطلع moins 20 prix plus 700 داكوغ حسبتها وحدي الحقيقه باش ما نضيع لكمش برشا وقت داكوغ خاطر الوقت كيف ما يتعدى ما نحبكمش تفدوا من الاكزرسيس باهي دونك باهي تويكا نخدموا الفونكسيون دوفر جلوبال نكتبوا القاعده نتاعتها هي باش نخدم على 10 اوفرور جي تيكال 1 تبدا من الواحد فوا 5 pi. B, donc 10 fois 5 pi est égal à 50 pi. هذه est fonction d'offre globale. باهي خلينا نعملو هذه في كادر خاطر بعتها باش نستحقوها. داكوغ ونعملو هذه في كادر خاطر بعتها الفونكسيون d'offre في كادر خاطر بعتها باش نستحقوها. السؤال الثالث تويكا شنو قالك ديتيرميني ليكيليبر دي مارشي دونك ني اول حاجه قلنا المارشي الفو افوار توجور لا سيتياسيون ديكيليبر وقت اللي جينا نلوجو على سيتياسيون ديكيليبر شنو قلنا وقت الفونكسيون دو دوموند est égal à la fonction d'offre معناتها الفونكسيون دو دوموند moins الفونكسيون d'offre est égal à 0 d'accord دونك خلينا نخدم مع بعضنا السؤال الثالث معناتها في السؤال الثالث باش نلوجو على البي إتوال والكيو إتوال باهي السوليسيون تاعنا قلنا اللي هي وقت الفونكسيون دي دوموند est égale la fonction d'offre donc 50 P est égal à moins 20 P plus 700 البي إتوال بديش تساوي لا إله إلا الله محمد رسول الله جب بهذية هذه مع هذه تساوي 70 معناتها دونك باش ما نضربكمش 70 بي بليس 60 معناتها البي هذه باش نخلقوها وحدها استغفر الله تيكال 60 باهي معناتها هذيك باش نخلقوها البي إتوال قديش تساوي 700 سيغ 70 قديش تساوي est égal à 10 معناتها البي إتوال est égal à 10 خلينا نحطها في كادر مفيد به تويكا لوجو على الكي إتوال
الكي وتوال سهلة برشا باش نطلعوها من واحدة فيهم. نحاسيو عندنا مثلا الكي دي جي كي دي جي دي او تساوي 500. علاش؟ على خاطر باش نضربو وقت اللي هذيك تساوي في هذيك وعندنا البخي متاعنا البي توالي تيكال 10 باش نضربو معناتها نخدم في واحدة فيهم. أنا عندي شنية سهلة، ما نشوف لنا احنا عندنا الكي دوفر تيكال الكي دو دوموند ولا الكي دوفر تيكال الكي دو دوموند باش نلقاوها 500. كيفاش جات ال 500 هذه؟ حنين بكري طلعناها في شو اسمه دابخي لا كيستيون نيميرو 2. لا كيستيون نيميرو 2 قلنا راه الكي دوفر تيكال موان 50 بي. موان 50 بي وحنا قلنا راهو في السيتياسيون ديكيليبر الكي دوفر تساوي الكي دو دوموند. دونك سي فاسيل على الاخر. وحنا طلعنا البي اتوال، دونك نضربو 50 فوا 10 تطلع لنا 500. باهي كوي الكيستيون الرابعة قال لنا le représenter graphiquement. بيان سور علمتكم كيفاش باش نعملو ريبريزونطاسيون غرافيك. لي بروميير ايتاب باش نعملو اف بريم و دوزيام ايتاب باش نعملو اف سيكون. ومن غاديكا باش نعرفو كيفاش باش نرسمو الكورب نتاعنا. بيان سور نكتبو 4 لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك باش نبدو بالفونكسيون دوفر وحدها والفونكسيون دي دوموند وحدها. دونك الفونكسيون دوفر باش نمشي نعمل الديريفي نتاع الفونكسيون دوفر وقت الفونكسيون دوفر تساوي 50 بي. داكوغ. اني اول حاجه بريمير ايتاب قلنا باش نعمل الفونكسيون دوفر بريم قداش تساوي اي تيغال 50 بوزيتيف معناتها باش شسمه باش نستنتج منها كون الفونكسيون دوفر اي كرواسونت. بعتالي باش نمشي نعمل فونكسيون دوفر لا ديريفي سيغونت. لا ديريفي سيغونت قداش باش تعطيني 50 باش تعملها ديريفي سيغونت باش تعطيك 0. معناتها بشنو باش نستنتج منها؟ معناتها راهي الفونكسيون دوفر هي تطلع دروات. داكوغ. ارجعوا لاول فيديو فهمتكم شنو هو، لكن انتم بيان سور لازمكم تكون عندكم ورقه وستيلو تكتبوا وراي. باهي توا التروازيام ايتاب قلنا باش نفهموها مع بعضنا في ليكزارسيس. باهي اني عندي هذه باش نخدم عليها ولا التروازيام ايتاب وقت اللي اني باش نطلع البي اتيكال صفر زعما الكي قداش تساوي. وقت الكي اتيكال صفر زعما البي قداش تساوي. لهنا في الحالات الزوز وقت البي اتيكال 0 راهي الكي معناتها تساوي 0 كي دوفر. وقت الكي دوفر اتيكال 0 معناتها البي اتيكال 0. داكوغ. هذايا وقت اللي خدمناها على الفونكسيون دوفر. تعالوا تويكا نخدمو على الفونكسيون دي دوموند. لا فونكسيون دي دوموند. باهي لا فونكسيون دي دوموند كيفاش باش نخدمو عليها؟ باهي فونكسيون دي دوموند. لا فونكسيون دي دوموند كي دي دو باش نخدمو وقت الكي دي دو قداش قلنا تساوي اللي هي بكري طلعناها تساوي موان 20 بي بليس 60. فكروا طلعناها باش نمشيو نخدمو. اول حاجه قلنا لا ديريفي بريمير كي دي دوموند بريمير قداش تساوي باش تعطينا موان 20. هذيك تعملنا ديريفي متاعتها هذه تتولي صفر وهذه هي تولي تعطينا موان 20. ايوه تطلع نيجاتيف معناتها باش نستنتجو منها اللي الفونكسيون دي دوموند اي ديكرواسونت. باهي ديزيام ايتاب قلنا وقت اللي باش نمشيو نعملو فونكسيون دي دوموند سيغوند باش نعملو لا ديريفي سيغوند. باهي لا ديريفي سيغوند باش نمشيو نعملو هذه نعملوها ديريفي مرة أخرى باش تعطينا صفر. معناتها باش نستنتجو اللي هي الفونكسيون دوموند اتيكال تعطينا دغوات باش معناتها الكورب باش تطلع دغوات. باهي التروازيام ايتاب كيف العادة باش نطلعو كيفاش وقت الكي دو اتيكال 0 يا ترى البي قداش تساوي. وقت البي اتيكال 0 يا ترى الكي دو دي قداش تساوي. دونك اين نبدو مع بعضنا lorsque الكي دو دوموند معناتها الفونكسيون دو دوموند est égale à 0 معناتها moins 20 p plus 60 est égal à 0 معناتها البي قداش تساوي البي est égal à
moins 60 sur moins 20. قديش تطلع لنا؟ سيدك بنسيت، تطلع لنا 35. D'accord? Par calculatrice. Donc, وقت تويك il Q est égal à 0 lorsque P est égal, le prix est égal à 0. معناتها الكي دي دوموند قداش تساوي est égal à 60 tout simplement. شو اسمه تعوض لهنا بالصفر، هذه في صفر تعطينا صفر، كي دو دو تيكال à 60. سامحوني طولت عليكم برشا، اما والله نحاول يعني. باهي تويكا كيفاش باش نرسموا الكرة نتاعنا؟ باهي اول حاجه من هنا البخي، ومن هنا الفونكسيون باش نخدموا عليها. باهي نجيبوا مع بعضنا الدوني نتاع الفونكسيون دوفر اللي خدمناها مع بعضنا لهنا. شوفوا الفازة وقت اللي قلنا البي تيكال صفر الكي تولي صفر، معناتها يخرجوا مع بعضهم من نفس لوريجين. شوفوا الفازة هكا دونك، وقلنا وطلعناه اللي هي كرواسونت، كانت تفكروا طلعناها اللي هي كرواسونت وطلعناها اللي هي دغوات على خاطرها الكي سكوند اتيكال زيرو. داكوغ؟ وقت البي تيكال صفر كي دو او تيكال زيرو. داكوغ؟ دونك تطلع مع بعضها الكي دوفر من هنا، تطلع مع بعضها هكا كرواسونت. داكوغ؟ هذه الكي دوفر. باهي تويكا طلعنا دابخي لي دوني، لازمنا طلعنا اللي كونها هي دي كرواسونت، طلعنا اللي هي دغوات، وطلعنا البري اتيكال 35. دونك باش تمشي بالاشيال معناتها بيان سور باش تحسبي انت بالنظام هكا كذا وكذا. نفترض هذه اتيكال 35. دونك هذه مثلا باش تمشي بالصون، هذه 100 دي 100 كذا 300 400 500 600 700. هذه لهنا 700 على خاطر طلعتي الكي دو دو اتيكال 700. دونك ضربتي 35 في 70 هي دروات ودو كرواسونت. شوف الفازة دروات طلعناها دغوات، هبطت من 35 دو كرواسونت وقت الكي دو دو تيكال 700. هذه هي الريبريزونطاسيون غرافيك نتاعنا. كملنا فميك في الريبريزونطاسيون غرافيك. نتعدوا للكيستيون نيميرو 5. دونك الكيستيون نيميرو 5 شي يقولك l'état décide d'intervenir sur les marchés pour fixer les prix à un niveau P égal à 5. Analyser la situation du marché. باهي قالك المارشي هذا ديسيد كون البري تويكا égal à 5. باهي دونك باش نعوض tout simplement رقم كيستيون égal à 5. دونك باهي قلنا لهنا وقت البري égal à 5 باش نعوض في الفونكسيون دو دوموند باش نعوض في الفونكسيون دوفر. دونك الكي دو دوموند égal à 5 معناتها moins 20 fois 5 plus 700 حسبتها لقيتها 600. والكي égal à 5 معناتها باش نعوض، ما احنا لقيناها 5 fois 50 fois بي. دونك باش وقت اللي احنا باش نعوض 5 fois 50 est égal à 52. باهي لاني شنو نستنتجو كونه اللي باش نستنتجو كونه الفونكسيون دي دوموند اكبر. شوف الفازة 600 اكبر من 250. دونك الفونكسيون دو دوموند اكبر من الفونكسيون دوفر. اش معناها؟ صار ديزيكيليبر. داكوغ؟ اش معناها كي صار ديزيكيليبر؟ معناتها باش نشوفوا واحنا طلعناها لهنا في القاعدة هذه. كانت تفكروا معايا
طلعناها وقت اللي قلنا لا اله الا الله محمد رسول الله. ما حكيتش عليها. باهي ميت نجي نفسرها لكم تويك. وقت الكي دي دوموند اكبر من الكي دوفر معناتها راهو باش يصير بينوري، معناتها راهو باش يصير نقص، على خاطر الديموند كمية العباد اللي بتحب تشري وتحب تستهلك معناتها اكثر من لوفر، معناتها اكثر من العباد اللي قاعده تنتج. دونك شنو باش يصير؟ باش يصير بينوري. داكوغ؟ باهي ولا لا؟ باهي La question numéro 6 قالنا illustrer la situation sur les graphiques précédents. احنا ما نرسمنا لهنا ولا لا؟ دونك باش نشوفوا كيفاش صار بينوري. دونك باش نمشي نجو نعملوا لهنا وقت اللي صار الكو دو دوموند مش البري تيقال قلنا 5 ولا نفترضوا هذه تيقال 5. دونك هو راهو ليشيل نتاعي ماهوش بارفي. دونك نحاول اللي انا هذه تيقال 250 ولهنا صار الديموند الرفازة. هذايا ما هو الكي، هذايا الكي دي دوموند ولا هذايا. دونك 600 معناتها هذايا باش يصير بينوري نقص. داكوغ؟ وهذه معناتها ديزيكيليبر والكي دي دوموند اكبر من الكي دوفر. باهي معناتها كيسيون نيميرو 6 فواغ لي غرافيك. باهي كيسيون نيميرو 7 اش قالنا l'État décide maintenant d'y fixer les prix au niveau P est égal à 20. معناتها لهنا وقت P est égal à 20 باش نعوض كيف العادة في الكو du demande est égal à 20 moins 20 fois 20 plus 700 est égal à 300. باهي والكي d'offre وقت البري est égal à 20 معناتها 50 fois 20 قديش تساوي 1000. دونك هنا شنو نجمو نستنتجو كون الكي دوفر 1000 اكبر من الكي دو دوموند ديزيكيليبر كيف العادة ديزيكيليبر. معناتها شنو صار؟ كمية لوفر كمية المنتوجات اكبر من كميه الديموند، اكثر من العباد اللي قاعده تطلب معناتها شو اسمه حسيت في كميه الانتاج ولا ما نعرفش شنو المفيد بيه. فهمتوني انتم؟ المفيد شنو باش يصير؟ باش تصير برودكسيون. داكوغ؟ باش يصير برودكسيون معناتها باش يصير برشا برودكسيون باش تولي معناتها السلعه هكاكا معناتها ياسر معبية والعباد ما تشريش. باهي في الكيسيون نيميرو 7 قالنا illustrer cette situation sur les graphiques précédents. معناتها السؤال الثامن قالنا illustrer sur les graphiques. احنا رسمنا لهنا دونك وقت البري est égal à 20 جو نرسمها لهنا وقت البري est égal à 20 شو اسمه الكي دي دوموند قداش تساوي طلعناه اتيكال 300 معناتها لهنا انا كتبت 300. باهي والكي دوفر قداش تساوي 1000. دونك لهنا باش يصير برودكسيون. داكوغ؟ باهي ما ننسوش حاجه اخرى بيان سور اللي كونه هذه l'équilibre معناتها البي اتوال قداش طلعناها. البي اتوال كنت تفكروا معايا قداش طلعناها 10 والكي اتوال est égal à 500. كانت تفكروا معايا طلعناهم في الاول اكسرسيس.
هكا نكونوا كملنا لي بروميير اكزرسيس دي سيري نيميرو 2 في الميكرو ايكونومي. ان شاء الله تطلعوا استفدتوا معايا، وان شاء الله معناتها حاولت نفهمكم ونعطيكم القواعد لي بليز امبورطون اللي باش نخدموا في الاكزرسيس هذايا، وان شاء الله ربي ينجحكم، ان شاء الله ربي معكم.